تعالوا بنا لنتعرف على ما في داخل الكعبة. فتح الباب، هذا الباب مفتاحه عند بني شيبة، وهذا أحدهم. داخل الكعبة مساحتها 180 متر مربع، بلاطها من الرخام الفاخر ومحاط بزخرفة باللون الأخضر، وكذلك الجدران. ونلاحظ على الجدار الغربي هذه اللوحات، وهي 9 لوحات ثمينة تعود إلى القرن السادس الهجري. هنا في هذا الجدار وبجوار باب التوبة هذه اللوحة في عهد الملك خالد وضعت عندما تم تجديد السلم الذي يصعد به إلى سقف الكعبة، وهذه أيضا إحدى اللوحات وهي مكتوبة بخط الكوفي. سقف الكعبة وأيضا الجزء الأعلى من الجدار بارتفاع 5 أمتار كلها مغطاة بستارة باللون الأخضر ومكتوب فيها باللون الأبيض: لا إله إلا الله محمد رسول الله. نلاحظ الآن هذه التي بين الأعمدة المعلقة، هذه قناديل من الذهب والفضة والزجاج، لها 3 أعمدة الكعبة من الداخل وارتفاعها 9 أمتار، وهي من الخشب النوع الفاخر. هذا الصندوق يوضع فيه أدوات النظافة والعطور التي يغسل بها داخل الكعبة. هنا في هذه المنطقة المكان الذي صلى فيه النبي عليه الصلاة والسلام في الجهة الغربية مقابل باب الكعبة. هنا أناس من الله عليهم وشرفهم بدخول الكعبة يصلون داخل الكعبة، ويجوز الصلاة إلى جميع الاتجاهات. نلاحظ أولئك كانوا يصلون إلى جهة الشمال، هؤلاء يصلون إلى جهة الغرب. ولا يوجد داخل الكعبة كهرباء أو إضاءة، إنما يتم إضاءته من خلال كشاف موضوع على سلم باب الكعبة حينما يتم فتح باب الكعبة للناس والزائرين الذين يريدون الدخول إلى الكعبة، فيتم إضاءته من خلال هذا الكشاف.